هو فكرة نواة وفينانسيته هاينريش بول وقبلته باش تفينانسيه هاينريش بول. واما بالنسبة لي انا صحيح ما كانش فكرتي، اما كانت حكاية اللي ما نجم كان نميل لها وما نجم كان نتريتيها، معناها خاطر حكاية اللي تمسنا ياسر واللي موجودة ياسر في اليوم نتاعنا واللي تمس صحتنا وتمس بيئتنا وتمس الواقع نتاعنا وتمس مستقبلنا وتمس وجودنا اذا كان نجموا نقول. نحن ك consommateurs تولي تتبدل عندنا la culture. نقولوا par exemple في l'Europe il commence à éliminer complètement les pailles, à éliminer complètement tout ce qui les اسمهم les assiettes, les ustensiles à usage unique et comme ça. معناها ولات حتى في ال culture ولا واحد يخمم يقول tiens هذوك ما عادش لازم نستعملهم، نولي نشوف d'autres solutions alternatives. Pailles, les gobelets, les plateaux هذوكم، les fourchettes، ولا تلقاهم يمشي يبيع sous prétexte اللي خاطر ثم مشكل نتاع فيروس ولا كذا، or que derrière ثم ناس قاعدة تربح في الفلوس وكذا، وبعد باش تولي عادة معناها الناس تحب تحمي روحها من الميكروبات لازم تشرب في gobelet وطيش. Et ça, je trouve ça, c'est malheureux برشا. هو الحاجات اللي تبدلت من قبل الفيلم وبعد الفيلم انك دبوسة البلاستيك ما عادش تشوفها juste دبوسة البلاستيك، اني الشكاره ده sachet معناها ما عادش تشوفها juste sachet، معناها دبوسة البلاستيك وليت تشوفها matière première جاية من برا وبرباش مش يهزها اللي هو مش يدخل بها فلوس ولا ما يدخلش بها فلوس وينقذ عائلته ويوكلها ويشربها، وفما عباد تخدم في معامل البلاستيك ماشيين في الواحد هذاك. وفما زاد ال côté اللي وليت نشوفه نتاع اني هي مش تولي بعد ال décharge ما يعملوا لها حتى شيء.